مرحبا بك حمزة في الافريقي.com. وبيك ومرحبا بالساده المتفرجين. كيفاش ريت ال match amical contre اريانا اليوم؟ والله صحيح، عندنا 2 semaines ما لعبناش. ال coach قالنا باش نلعبوا ماتش معناتها amical و même temps معناتها في مخاخكم match officiel، خاطر نونشينيو الماتش قدرة ربي نهار الاحد الجاي المستير. ناخذ ال match sérieux و bien concentrés. الحمد لله، ان شاء الله معناتها في championnat وجاي خير ان شاء الله بقدرة ربي. بونتو حلو ياسر في اخر partie اليوم، coup franc direct، معناتها ما تتشدش من اي gardien. والله صحيح، réussite وواحد ربي معاه ووفقه معناتها. صحيح، هيك ان شاء الله قدرة ربي في ال officiel نماركيو هكا وخير من هكا ان شاء الله بقدرة ربي. يعطيك الصحة. عايشك.